عليكم شباب. بابا كنت فوق طيرت الطيور شباب شباب حتى الطيور وزوجي علن وزوجي من الرافل باحمر شو اثنيناتشن طقن من هنايا وبوجهن قبل هيش راحن هيك حماماته. هو لك ليش صعدت؟ اي والله شباب سما اقدر انتظر هيان جنة. هلا هلا يا شباب خل اشوف لكم هنا هاي الطائرة بقى الطائرة. هاي يا شباب هاي الطائرة، هاي الطائرة، هذاك الفحل هذا قام يتعارك. ايوه هذا الفرخ اللي تشير، هذا الفرخ باو، هذا باو عامل شامل. لا قام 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 قام. نطلع هذني. يلا بدي اشوفكم والله السبت هالفترة، والله اعذرونا شباب ما نصور والله شباب. هواي صدنا، هواي صدنا والله شباب هاي الفترة. عندكم هذا العلاج صدنا ديفلي، اي هذا ديفلي عندكم صدناه. هذا واحد، وهذا العلاج 7 ب7 زلفين نسل البارحة صدناه. اي والله شباب صدنا، اعذرونا بس ما نصور لكم. خل اشوفكم الطرخات. هذا باعوه رامون شباب صفر. باعوا هذا هذاك الجوا بكت الله يصحى شباب 9 ب9. باعوا الا هذا شباب راح شمرا. ايه برافو هاي الطيرة مسوي 7 ب7. هاي بيضات الثانية تدقت. ماكو ماكو. اشوفكم اذني، اذني بصاروة، مو اكيد بصاروة، اعتقد زناقي. اي شباب يمكن زناقي، ما متوقع مني بصاروة يطلع. اي هذا اللي بشوفه. هذا اخوه باع شنو بعينه، عينه مرسومة نفس اخوه بالضبط. يلا انزل شباب. ايه قاعد اشوفكم هذاك البرج. باع هذا هذا ضاج. ابا طبعا هاي نامت هاي بقى. قم ورخصتك حبيبي. بقى شباب نرجع. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. شباب بيضة هاي شباب. طبعا بنات هذني استوني شفنا هناك الصفر الاثنين بنات هذني، وهذني باعوا. وبنات، وهذني الزواج بنات هذن. وينهن بنات هذني؟ الزوج الكمرليات هذني اثنين هن بنات هذني شباب. طبعا هذا الهومر الابيض فردت زوجته ذيك عليه، زوجته الشاملي ردتني ايضا. باعون البيضات، باعون البيضات وكاسراتها، والحلال سحبناهم منهن بعد. هاي الطائرة، خل اشوفكم الابراج. موت موت، ما اريد اذي شباب، حرامات. وهيانا صقر صقر. طب خل اثبت لكم الكاميرا وارجع شباب. هذا هو هاي الزلفين شباب، طبعا شكلته واخاف عليه ليروح شباب. انا جد دسته صقر صقر، مو صقر صقر. قلت من قال لك تبيضن يا خيه؟ اي هذا فرق بعد كم يوم يقوم يطير. خذ من هنا كل شوي، وهذا كله ذبل هنا. خل اعدل هذا. شو راح اصفيهن؟ هواي صار، هواي صارن. عندكم هذاك التار اشوفه، لا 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 ابيعه لا طايره. هو هذيك الرمانية. والله شباب هواي صارن، هواي دا ياكلن. شو اسوي لهن؟ جايبين على الونسة، وهاي الناس تدور منك حرب. انا ما عندي شي، انا حارب، خلي يلزمون مني، شو اسوي لهم؟ وانا عندك هذاك حربي ثلاثة، هذه 33 واحد لزمت منها، يا لازم ابيعه. وبعدكم منهن عندكم هذاك الفحل الكمر اللي ماله، اي هو ذاك ماله، هذيك التارة الرمانية مالته، هاي التارة بصف الكمرلي مالته، هاي الطيرة مالت الكمرلية، هذاك الفحل الكمرلي وينه؟ هذا بصف الشاملي مالته. نصهن مالاتهم. هذا العلاج مالتهم يمكن لقيته بالسطح، هذا العلاج يمكن هم مالتهم شباب. واي هواي صيد منهم اني، هو صايد مني لا 10 لا 13، ويقول انا صايد جوقة براسك. يقول لا انت صايد 13، وتقول لي صايد جوقة براسي. لا صايد 33، عشان تقول لي ثلاث جوقات. هذا مطور يبيض، بس ما اخليه يبيض الا بالشتاء. عيون، ولا تنسون اللايك والاشتراك.